مرحبا بكم في فيديو جديد حول سلسلة بريباراسيون دي كونكور التقنيات والخدع السريعة لأجوبة على الأسئلة لكونكور لكل درس. دونك هذا هو الجزء الأخير، يعني الجزء خامس بارتي 5 في هذه التقنيات والخدع السريعة في الأجوبة. دونك من بعد إن شاء الله غنحاول نخدم معكم أزيد من 20 ليميت نهاية مأخوذة من لي كونكور. دونك بحال لي كونكور ديال الطب، بحال لي كونكور ديال الإنصاء. دونك أزيد من 20 ليميت غنصحها إن شاء الله. ومن بعد غندير معكم دي زيكزيرسيس حول لا سوم والبرودوي، حيتاش كيتحطوا بزاف وفيهم بزاف ديال لي زاستيس. دونك غنحاول ندير معكم هادشي ان شاء الله. دونك ننتقلوا نكملوا هاد لي زاستيس اللي بقاو، هاد التقنيات اللي بقاو. دونك واحد مثال 14 عندنا واحد لاصون اس كتساوي 7 بلس 10 بلس 13 بلس 16 بلس 67. دونك قال لك حسب هاد لاصوم هذا. دونك باش نحسبوا هاد لاصوم، اول حاجه كنقولها لكم ملي بغيتي تحسب واحد لاصوم كتفكر واش مجموع حدود متتاليه حسابيه ولا هندسيه. دونك اللي ما فهم كيفاش كنحددوها غادي يرجع لهذا الفيديو البارتي 4، راه شرحت لك شي مزيان ودرت فيه لي زاستوس اللي خاصن نخدموها ان شاء الله هنا. دونك هنا غادي نشوف هادي واش لا سوم دي تيرم دان سويت جيومتريك ولا اريتميتيك. دونك اشنو قلنا اش كنديرو؟ دونك باش نشوفو واش حسابيه، يعني كنحسبو هذا 10 ناقص 7 كتعطيك 3، 13 ناقص 10 يعني 3، 16 ناقص 13 يعني 3. دونك الا مشينا تقريبا غنلقاو 3. دونك هادي هو مجموع حدود متتالية، مجموع حدود متتالية حسابية. دونك هنا خاصنا نحسبوا هذا المجموع. حنا عرفنا المجموع ديال حدود متتالية حسابية، يعني إلا بدينا ب E1 بلس E2 حتى توصل واحد EN أنها كتساوي الحد الأول زائد الحد الأخير هو هذا قاسم 2 فوا عدد ديال النومبر ديال التيرم، ياك. دونك قلنا ان النومبر دو تيرم دي توجور نومبر دو تيرم ديال واحد لاصوم اش كتساوي لانديس ديال التيرم الاخر هو ان ناقص لانديس ديال التيرم الاول، ياك، ناقص 1 زائد 1. دونك النومبر دو تيرم هنا هو ان. دونك دابا اش غنديرو باش نحاول نحسبو هاد لاصوم؟ خاصنا نردوها هكا، لحقاش هي مجموع حدود متتاليه حسابيه. دونك خاصنا التيرم الاول، خاصنا التيرم الاخر، وخاصنا نومبر دو تيرم. هنا الا شفتو دابا هنا ما باينينش. علاش ما باينينش؟ عطانا واحد لاصوم خاصنا نفكرو نحددو هاد او1 يعني التيرم الاول، نحددو التيرم الاخر، ونحددو النومبر دو تيرم. الله نمشيو نخرجو. دونك لاستوس اللي كاين هنا باش تحدد هاد لي تيرم هادو، خاصك تعرف شكون كيتعاود تما، يعني شكون كيتبدل، شكون كيبقى فيكس. هذا هو لاستوس اللي كاين هنا. دونك الا تبعتو معايا واحد شويه، ان 7 دابا خصنا نخرجو فيها الاساس. دونك هاد يعني 4 زائد 3 صافي. 10 راه كتساوي 7، ياك، زائد 3، وهاد 7 اش كتساوي؟ 4 زائد 3، يعني 4 زائد 3 زائد 3 هي 2 فوا 3. ونمشيو عاوتاني نمشيو 13
كتساوي 10 زائد 3. و10 من شحال كتساوي؟ هي 4 زائد 2 فوا 3، يعني 4 زائد 2 فوا 3 زائد 3. شحال كتساوي هنا؟ كتساوي 4 زائد 3 ضارب 3. دونك شنو كيتغير دابا هنا؟ كتبقى 4 فيكس. شنو كيتغير؟ كيتغير 3. 3 ضارب 1 هنا، ضارب 1 ضارب 2 ضارب 3. دونك اي عدد لقيناه هنا، اي عدد هزيناه في هاد الاعداد هادو، يعني غادي تكتب على شكل 1 4 زائد 1 العدد ك فوا 3. اي عدد هزيتي هنا نهزو حنا 64. 64 شحال تساوي؟ كتساوي، غنخرجو فيها 3 هي الاولى، نخرجو فيها 4 زائد 60. 60 شحال كتساوي؟ يعني 3 في 20 كتساوي 4 زائد 3 ضارب 20. هذه هي هادي. دونك 3 ضارب 20. دونك الانديس الاول هو 1 والانديس الاخر هو 20. دونك هذا باش نكتبوه على شكل واحد لا سون لي تري سامبل، شو كيتعاود دابا هنا؟ كيتعاود 4 كتبقى كما هي، شو وكتعاود 3 اللي هي الاساس، 3 3 3 3 شو كيتبدل؟ كيتفاريا 1 هنا 2 3 4 5 6 7 حتى توصل 20. دونك هادشي دابا غنجمعوه في واحد لا سوم اللي كيبدا كيبدا من 1 ياك وكيسالي 20. الا ما حددتيش هادو راه لا سوم ديالك راه ما تحسبوش بهاد الطريقه ديال سويت اريتميتيك متتاليه، مجموع حدود متتاليه حسابيه. دونك كتبقى 4 كما هي وكتبقى 3 كما هي، واش كيتبدل هذا. دونك ضريب ك، هذا هو لاصوم ديالي. دونك لاصوم ديالي غنطبقو بحال هكا ياك. كتساوي شحال؟ كتساوي او ان الحد الاول هو 7، الحد الثاني الثالث هذاك الحد الاخير هو 64 على 2 فوا لو نومبر دو تيرم. شحال لو نومبر دو تيرم عندنا تما؟ لو نومبر دو تيرم هو هذا، يعني كنحسبو التيرم الاخر هو 20 ناقص لو تيرم الاول ناقص 1 زائد 1، توجور كنزيدو 1. صافي. شحال كتساوي هادي؟ 7 زائد 64 شحال كتساوي؟ هي 61 على 2 اللي ضارب 20 ضارب 20، يعني 61 على 20 شحال؟ 61 20 على 2 هي ضارب 10، هي 10. يعني لا الارض المعلبه هنا راه 7، يعني 7 زائد 64 راه 71. يعني 71 انا كتساوي 710. دونك لاصوم ديالي هو الاول هو هذا 710. دونك لاستوس اللي كيكون هنا ماشي غتعرف هادي، انت عرفتي هادي، ولكن كيبقى المشكل كيفاش تعرف ان او ان، كيفاش تعرف ان او ان، كيفاش تعرف النومبر دو تيرم. الا ما كتبتيش بحال هكا يبان لك هذاك الشيء واضح، راه ما تلقاش هادو، صعيب تلقاه. دونك توجور الا لقيتي بحال هاد لاصوم هذا حاول تخرج اللي كيفاري واللي كيكون فيكسي، يعني اللي كيتغير واللي كيبقى ثابت في لاصوم كامل. دونك ننتقلوا لواحد مثال اخر، واني هذا المثال غنخليه لكم تكتبوه في الكومونتير. دونك واحد المثال اخر، يعني 5 زائد 15 زائد 45 طق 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 حتى توصل ان كتساوي هاد العدد هذا. دونك لا كيسيون ديالي شحال كيساوي ان؟ هاد ان هذا يعني لو تيرم الاخر، هادي هو الديغنيغ تيرم، هذا هو لو بروميير تيرم. صافي. دونك هنا غنحددو هاد ان.
دونك توجور كنقول لكم لا سوم، فكر واش مجموع حدود متتاليه حسابيه ولا هندسيه. هذا هو اللي كتشوف هو الاول. الا ما كاينينش وحده في هاد الجوج دونك كتشوف في شي طريقه اخرى، ما عليك تشوف غير شي طريقه اخرى. وين لا بلوبار كيحطوا غير مجموع ديال الحدود المتتاليه حسابيه ولا هندسيه. دونك كنخلي لكم هذا المثال تصوبوا، شوفوا في الكومنتير شوفوا اشنا هو الاعداد اللي. دونك غننتقلوا لاسوس 15. لاسوس 15 كيتعلق بالاعداد العقديه. دونك عطانا واحد ا كتساوي الكوسينيس ديال الفا بلس اي سينيس الفا، ياك. بي كتساوي الكوسينيس بيتا بلس اي سينيس بيتا. دونك لا كيسيون ديالي بين ان ا سور بي كتساوي الكوسينيس ديال الفا موان بيتا بلس اي سينيس الفا موان بيتا، ولا هاد العدد الاخر. دونك هنا غنحسبو ا سور بي. كاين دابا اللي غيمشي غادير ار ا سور بي ويعوض. عوضتي مشيتي للخلا، سينس الفا وكوسينيس بيتا زائد اي سينيس بيتا. يلا من بعد اش غندير هنا؟ الا مشيتي في هاد الطريقه هادي غتمشي كاو، يعني ما غتوصلش الجواب ديالك على مده. وإلا لقيتي وإلا عارف كاع هادوك لي بروبريتي ديال السينيس مع الكوسينيس، دونك توجور كتشوف بحال هاد لي كيسيون هادي ا فوا بي ولا ا زائد بي ولا بين واحد متساويه ا فوا بي زائد شي تخربيقه تما كتساوي شي حاجه، فيهم الضرب فيهم الزائد فيهم القسمه. حاول تفكر في التعبير ولا التعبير المثلثي. حاول تشوف شحال كتساوي ا، يعني ماشي تعبير مثلثي، تعبير فورم اكسبونسي، تعبير الأسي. شوف التعبير الأسي ديال العدد العقدي. دونك هذا أ راه ديريكتومون العدد هذاك المعيار كيساوي واحد، لحقاش إلا درتي هذاك كيعطيك واحد، والعمدة راه هي ألفا. دونك هذه كتساوي ليكسبونونسيال ديال إي ألفا، والأخرى كتساوي ليكسبونونسيال ديال إي بيتا. إيوا جا تحسب ديريكت هنا. إلا درتي أ سور بي كتساوي ليكسبونونسيال ديال أ ألفا سور اكسبونونسيال ديال اي بيتا كتساوي ليكسبونونسيال ديال اي الفا موان بيتا ديريكتومون. وكتساوي وفك عاوتاني نردها العدد الأسي كتساوي العدد، ما فيه حتى مشكل هذا، وكتساوي هذا ديريكتومون. وإلا عاوتاني هذا درتي ضرب ا ضرب بي كتساوي ليكسبونونسيال ديال اي الفا فوا ليكسبونونسيال ديال اي بيتا كتساوي ليكسبونونسيال ديال اي الفا بلس بيتا. هنا سمحوا لي راه هنا بلس، هنا بلس اللي كاين هنا صافي، بلس اللي كاين هنا. ايوا راه غتمشي ترجع ديريكتومون تلقاها هي هادي. دونك لاستوس اللي كاين هنا توجور تشوف ا فوا بي ولا ا قاسم بي. حاول تفكر لا فورم الأسي، يعني لا فورم اكسبونسي، الشكل الأسي. توجور إلا شتي ا بلس بي و ا موان بي بحال هاد ا هو هذا و بي هو هذا، هادو راه كيصلح فيهم تقريبا هادو، ما كترداش لو فورم الأسي. هذا إلا عندك الضرب مع القسمة كتطبق لو فورم الأس اكسبونونسي، وهادي كتطبق الفورم مثلثي ولا جبري. صافي، مثلثي ولا جبري راه حسن. مثلثي هو هذا ولا جبري. صافي، ونتمنى تكونوا استفدتوا معنا إن شاء الله.